تو واحد دعمني بالسياره، يوم دعمني كان انزل وقلت له شنو هذا؟ كان يقول لي عوافي عوافي. شنو شارب لبن؟ دوام الطلاب الساعة 7:30، بداية الحصة 7:30، معناته الطالب لازم يكون في المدرسة الساعة 7 أو 6:45، معناته أنا كمعلم لازم أكون الساعة 6:30 أو 7. طيب أنا متى أقوم من النوم؟ الساعة 5:30؟ الخباز أنا يعني أقوم من النوم 5:30. ريوقنا راح يكون في مطعم جوبوبي. Bonjour. في ريوق. السلام عليكم. فين الدور حق غلط؟ هذا على كم؟ هذا على كم؟ ها؟ إيه مثلا سوبرمان هو عشان يطير يلبس بروحه بعينه، هذا عيني تلبس بروحه بعيني مثلا. شايك شايك. هذا اصلي، هذا والدنيا اصلي. اصلي هو نايك اصلي، وانا شاري فالينا. ينصحون الخس والله. ها خس امريكي، هذا امريكي. ايش دراك امريكي؟ سولفت معاه انت؟ امريكي. 25,000 دينار؟ ليش ساعة استجابة؟ شوي بالله شوي، راسك تقل حبه فلافل. ابو فهد، مسيك بالخير، كيف الحال؟ طيب، طول عمرك، تو جاي من المعركه. الساعة 5:30 الفجر عشان اروح دوامي واتاخر نص ساعة وساعة وينخصم من راتبي علشان قرار ممكن يكون انت مستعجل فيه. ليش اطلع 5:30 الفجر؟ انا موعد مؤذن. شيك شيك يا عمي، روح يا جيبك، تقول مال مطلقه، روح روح بس مال ابله توها شاريه السياره. سلام. يعطيك العافية. الله يعافيك. ايش موديله طال عمرك؟ 2005. كم فاضل فيه؟ كم ثمن انت؟ 200 تبيعه؟ ايش 200؟ شنو شاري علك انت؟ ايش؟ شنو 200 دينار؟ شاري بقية. طيب، السلام عليكم. هلا. ما يشترط بعض الرجال يقول انا ابي مرة تكون يعني جسم وخصر وكذا، انت كذلك كزوج اهتم بنفسك، طالع جسمك كأنك كرواسون، لازم تهتم. الله اكبر، ازاي المقطع هذا؟ شلونك حبيبي؟ هذا تحاسب ترش عليه ملح. الجنة سميتوها الينة عدت، صلاة القيام سميتوها الجيام طوفناها، نمون على بعض ديرة واحدة عادي. ليلة القدر تصير ليلة الجدر، ما يصير، لا بالجدر على راسك انت وياه. ليلة القدر ما يتغير اسمها. جيام طافت، الينة طافت، الاشياء الطوف ياري يعني جاري يطوف. ليلة القدر اسمها ليلة القدر، ليلة الجدر اخذ الجدر اهفك على راسك. ليلة القدر خلصنا كذي. مو يعني انت كويتي عدل سعود؟ عدل. كفو عزوز حب ربعي. يعني كافي اخواننا بالخليج مطوفين لنا دياي وهي دجاج، خلاص لهني نحط stop لان صرنا علج بحلوج الناس. حلوين شباب؟